بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسماء حسنہ، اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ جن کے ساتھ ہمیں دعا مانگنے کا حکم دیا گیا ہے وہ 99 نام ہیں۔ جس نے ان کو شمار کیا یعنی ان کو یاد کیا جنت میں داخل ہوا۔ دوسری روایت میں ہے جو بھی ان اسماء کو یاد کرے گا جنت میں داخل ہوگا۔ اس لیے آپ حضرات کے سامنے اسماء حسنہ پیش کیے جاتے ہیں، ان کو خود بھی یاد کریں اور دوسروں کے پاس اس کو شیئر بھی کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ هو اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم۔ الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرازق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور والشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق والوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ والمعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد والصبور يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين۔